بلال الخنوس، ولكن استرجاع الكره من طرف اللاعبين ديال المنتخب البرازيلي. تبادل المحاوله وبوفال، فرصه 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 وبوفال هدف اول فائده المنتخب الوطني المغربي بواسطه سفيان بوفال. يضع كره في الشباك والهستيريا على مستوى المدرجات. فرحه كبيره للجماهير المغربيه بهدف سفيان بوفال في شباك الحارس ويفرتون. نصف ساعه كانت كافيه للعناصر الوطنيه من اجل الوصول للمرمى بعد محاوله اللي تلعبت بشكل ممتاز. تابعوا من جديد هذه الفرصه. حكيم زياش خطا الكره بشكل ممتاز، انطلاقه كان تمريره، كان خطا على مستوى التمرير بلال الخنوس، ثم استرجاع الكره. لاحظوا المناطق ديال المنتخب البرازيلي، تمريره ممتازه ثم خطات الكره لسفيان بوفال. ما زاد ما نقص، وضع الكره بهذا الشكل وبهذه الطريقه وبهذه الجماليه، واللي خلى ما كاين اي رده فعل لويفرتون. تابع هذه المحاوله سفيان بوفال يضع كره في الشباك، وفرحه كبيره للاعبي المنتخب الوطني المغربي. تابعوا من جديد سفيان بوفال خطا الكره بشكل ممتاز، ولانه كان عاطي الحارس المرمى بالصدر الظهر عفوا، فما تمكنش ويفرتون من ابعاد الكره. هدف اول وهدف مستحق لفائده المنتخب الوطني المغربي. اذا تغيرت النتيجه هنا في الملعب الكبير بطنجه لفائده المنتخب الوطني المغربي، لفائده اسود الاطلس امام منتخب سيليساو الاول عالميا. فرحه كبيره للصغار وللكبار في هذه الامسيه الرمضانيه. اذا وائل المطراوي كانت تمرير داخل منطقه جزاء، ترفع الكره، فرصه ورأسيه، كانت رأسيه. والمحاوله الاخرى يحيى عبد الله رفع الكره، فرصه هدف، هدف ثاني في دفع المنتخب الوطني المغربي، هدف ثاني بواسطه اللاعب الصابري عبد الحميد الصابري. ورقه رابحه، من حقك فرح، من حقنا جميعا نفرحوا يا وليد، من حقنا نفرحوا بهدف ثاني في شباك منتخب سيليساو. عبد الحميد الصابري يضع الكره في الشباك. فرحه كبيره بحضور كل الاجيال تحضر لمتابعه هذه الملحمه امام منتخب برازيلي ومنتخب برازيل افريقيا والعرب. تابعوا المحاوله ممتازه، تمريره والعرضيه داخل منطقه الجزاء. خطات الكره للاعب عبد الحميد الصابري بعد تمريره من يحيى عطيطله. تسديده قويه تعانق الشباك الحارس ويفرتون. والمنتخب الوطني المغربي يتمكن من انه ينتزع مره اخرى تقدم امام المنتخب البرازيلي. تابعوا المحاوله، خطات الكره في البدايه للاعب وليد عشديره، ولكن عبد الحميد الصابري هو من تمكن من التسديد. قوه لعبد الحميد الصابري يضع كره في الشباك. هدف ثاني لفائده المنتخب الوطني المغربي.